بالعقد ده؟ لا. لا. والسلسلة. لا، اترك هالشيء للعالم، ما بعطي expectation ابدا. توني حد فيك تسأله. اسمك مكتوب. اكيد. وذكرى اليوم ما كان ليش. العقد خلطة جديدة، يعني كلام دراما على موسيقى فرحة، وهيدا الشيء إذا بدك خلاها يكون عندها impact، لأنه العالم ولا مرة سمعوا أغنية فيها موضوع درامي وموضوع عميق بس على لحن commercial، يعني dancing وتوزيع سريع. ردها. طبعا طبعا. وجههم هلا حبي، حبي الكبير، نحن بدونهم ولا شيء. ان شاء الله يا رب يروق الوضع العالم العربي، عم نحكي الوضع بغزة وبكل هول، وبعدين اكيد بدي انزل الالبوم، بس هلا اكيد ما راح اعمل شيء.